اهلا البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ كي درت اختي مع هاد البرودات؟ عندكم شي برد بحالنا اختي في مراكش؟ حنا يا اختي عندنا مراكش بارد وكتر الديور تبارك الله شحال باردين مع التلشح في اوكيمدن طيعطينا داك البرد ديالو. دابا اختي انا راني جالسة تنتفرج وتنحس اختي بالبرد، قلت اش غادي ندير؟ غادي نوض نوجد مشروب ديال كابوتشينو ديال الدار، تخرج كمية كثيرة واقتصادي وتتحسوا بالسخونيه من تتشربوه. عندي كاس ديال العنبه ديال الحليب ديال نيدو، وعندي كاس ديال العنبه ما عامرش بمسكافي، وعندي كاس ديال العنبه عامر بسكر glacé، وعندي ربع كاس ديال بودره الشوكولاتة المر، عندي معلقه كبيرة ديال الشونتي ولا كريمة بودره. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو. غادي نجيبو hachoir ولا خلاط كهربائي، يا ما بغيتوش خلطوا هاد المكونات هي بخلاط يدوي. غادي نديرو كاس ديال العنبه عامر بالحليب ديال نيدو، غادي نديرو كاس ديال العنبه ما عامرش بزاف بمسكافي ولا قهوة سريعة الذوبان اللي عندكم، وغادي ندير كاس عامر بسكر glacé، وغادي ندير نص كاس ديال بودره الشوكولات المر. يا سلام كي تيجي البنات هذا المشروب تيجي رائع وتيسخنا في هذا البرد. عاد تنزيدو معلقه كبيرة ديال كريم ولا بودره ديال الشونتي. ضروري البنات من الشونتي حيت هي اللي تتعطينا ديك اللذة في هاد كابوتشينو. دابا غادي نسدو وغادي نبداو نطحنو في الخليط ديالنا باش ندمجو لينا دوك العناصر مع بعضياتهم. البنات من بعد ما طحنت المكونات مزيان مع بعضياتهم حتى اندمجوا ليا، دابا غادي نجيب قرعه ديال الزاج ولا غادي نجيبو بواطه تسد مزيان باش نديرو فيها هاد البودره ديال كابوتشينو. يا سلام يا البنات، واحد اللذة ما شاء الله، وتجينا بحال هكا سهلة وتتخرج لينا كمية كثيرة. ومن تنطحنوها وتنقدوها تنديروها في قرعه ديال الزاج وتنحطوها فوق ال potager فين ما بغينا اختي. نقادو كابوتشينو تنهزو معلقه صغيرة وتنديروها في كويس، تنخويو عليها الماء طايب. ايوا انت اختي حصلتي على واحد الكابوتشينو ديال الدار وعارفه راسك شنو دايرة فيه، ولذيذ تيجي وتيسخنا في هذا البرد. عرفتوا على برد اختي كاين ما شاء الله. بعدا حنا مراكش عندنا اختي بارد، كثر من تحيدي داك الغدا وتتجلسي تتبغي تشربي شي حاجة سخونة، خودي ليك هاد كابوتشينو راه رائع في المذاق وتيسخن البنات مع فيه الشوكولا. يا سلام. من بعد ما درت بودره ديال الكابوتشينو في قرعه ديال الزاج سديتها مزيان وغادي نحتفظ بها ولا نحطها فوق ال potager فين ما عشقت اختي كابوتشينو. غادي نهز منها معلقه صغيرة وغادي نديرها في كويس. كنتو بديروا كاس كبير ديروا جوج المعالق السكر بلا ما ديروه مع السكر، درناه مع الخليط. غادي نجيبو الماء غليان طايب وغادي نخويوه على ديك البودره ديال الكابوتشينو. يا سلام على واحد الرويحه، وتيجي البنات رائع في المذاق وتيسخنكم اختي في هذا البرد. ودابا غادي نحركوا الكابوتشينو بمعلقه مزيان باش يندمجوا دوك العناصر مع بعضياتهم، وملي تنخويو لهم الماء غليان طايب راه تيذوبوا دوك العناصر، تيولي عندنا واحد الكابوتشينو يا سلام البنات، واحد الرويحه طالعه غزاله وتيسخنا اختي في هاد البرد. بحال هكا اختي تسالي غديوتك وبغيتي تجلسي، كديري لك اختي كويس ديال كابوتشينو، ايوا شربي ليا اختي باش يسخنك في هاد البرد وانتي جالسة حدا التلفازه تتفرجي، تيجي اختي رائع في المذاق وتيسخنا في هاد البرد. تبارك الله هاد العام كاين اختي البرد مجهد اكثر، حنا عندنا في مراكش والله الا داز عندنا الصهد سخون وجا البرد حتى هو تبارك الله قاسح. الحمد لله على كل حال. تنتمنى البنات تنتوما تقادوا هاد الكابوتشينو، ويا جربتوه كتبوا لي في التعاليق وقولوا لي كيف جاكم. ما تنسونيش من اللايكات، ويا كنتو اول مرة تشاهدوا القناة ديالي تابوناو عندي وضغطوا الجرس باش فيما نحط الجديد يوصلكم. وتنقول لكم حبيباتي بسلامه عليكم.